في مكة المكرمة كان النبي صلى الله عليه وسلم يعيش فترة صعبة لم يعتدها من قبل. فجأة انقطع الوحي عنه الذي كان ينزل عليه منذ سنوات طويلة. لم يصل إليه أي كلام من الله، لا رؤيا صادقة ولا حلم ولا إلهام داخلي. هذا الانقطاع أثقل قلبه بالحزن والهم، وكان يتساءل في صمت: هل تخلى الله عني؟ هل أغضب علي ربي؟ كان الصحابة يشعرون بحزن نبيهم صلى الله عليه وسلم، ويخشون أن يؤثر هذا عليه نفسياً. ورغم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان دائم التفاؤل وواثقاً بالله، فإن فترة الصمت هذه كانت ثقيلة عليه. ويذكر التاريخ أن هذه الفترة لم تكن طويلة، لكنها كانت كافية لتملأ قلبه بالتساؤلات والهموم. في الصباح كان النبي صلى الله عليه وسلم يقوم بأعماله المعتادة: زيارة الفقراء والمساكين، الاعتناء باليتامى، وتفقد أحوال الناس. كان قلبه مثقلا بالحزن، لكنه لم يتوقف عن خدمة الناس والإحسان إليهم. كل يوم كان يتذكر كلمات الله ورحمته السابقة، لكنه كان يتساءل: لماذا الصمت الآن؟ ولماذا هذا الانقطاع؟ وفي أحد الأيام بينما الشمس تبدأ في الصعود فوق مكة، جلس النبي صلى الله عليه وسلم يتأمل الصحراء والجبال المحيطة، يتذكر طفولة مكة وحياة الناس قبل البعثة. وبينما كان قلبه يفيض بالهم، نزل الوحي على قلبه من جديد بطريقة مختلفة عن السابق. هذه المرة جاء الوحي حاملا طمأنينة قبل الرسالة، فنزلت سورة الضحى: والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. كانت هذه الكلمات بمثابة نسيم الصباح الذي يملأ القلب بالراحة، إذ طمأنته بأن الله لم يتركه لحظة واحدة، وأن الانقطاع لم يكن رفضا أو غضبا، بل اختبارا للصبر والإيمان. ثم ذكره الله بنعمه وفضله: ولقد فضلناك على العالمين. استعاد النبي صلى الله عليه وسلم ثقته بنفسه، وعرف أن الله يراه في كل ما يمر به، وأن الصبر واليقين هما السبيل. لم تقتصر السورة على الطمأنة فقط، بل حملت رسالة عظيمة لكل المسلمين: أن الله مع عباده دائما، حتى عندما يبدو الصمت طويلا أو الظروف صعبة. بعد ذلك بدأ النبي صلى الله عليه وسلم يزيد من أعماله اليومية، لكنه الآن كان يملأه شعور عميق بالسكينة. كان يبتسم أكثر للصحابة، ويتفقد الفقراء ويواسيهم، وكان يكثر من الدعاء لنفسه ولأمته. كان يعلم أن هذا الانقطاع لم يكن عقابا، بل جزءا من حكمة الله، ليزداد صبره ويعلم أمته درس الثقة بالله. وعندما يتذكر المؤمنون هذه السورة، يتذكرون كلمات الله: فإن مع العسر يسرا، فإن مع العسر يسرا. هذه الكلمات صارت شعارا لكل من يمر بالشدائد، رسالة أبدية: الصبر مفتاح الفرج، واليقين بالله سبب السعادة والسكينة. تعلم النبي صلى الله عليه وسلم درسا عظيما: أن الانقطاع المؤقت للوحي أو أي تجربة صعبة ليست نهاية الطريق، بل بداية لفهم أعظم لحكمة الله ورحمته. وعندما يمر الإنسان بالمحن، عليه أن يصبر ويثق بأن الله معه دائما. وهكذا أصبحت سورة الضحى رمزا للطمأنينة، وسراجا للنفس المرهقة من الحزن والخوف، تذكر كل مؤمن أن الله قريب، وأن لكل محنة نهاية، ولكل حزن فرج، ولكل ليلة ظلماء صباح مشرق.